السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم خواتاتي، كنتمنى يا ربي ان شاء الله تكونوا بتمام الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. غبرت عليكم هذه المدة، كنشكر بزاف بزاف البنات والاخوات اللي سولوا عليا، كنقول لكم بارك الله فيكم. عندي مازال هذاك المشكل اللي كنت قلت لكم في القناة مازال ما تحل، كنتمنى ان شاء الله يتحل يعني عما قريب. حتى يوتيوب صراحة يعني داير المجهود ديالهم، ولكن مازال يعني ما حلوش هذا المشكل اللي عندي. المشكل هو الناس اللي يعني مازال داخلين جداد، ان الفيديوهات ديالي يعني ما كتلقاوهمش، ما كيبانوش يعني في البحث، او يعني منين كتضغطوا على هذيك الصوره المصغره باش تشوفوا باقي الفيديوهات ما كيبانوش ليكم، ولهذا يعني كنستنى حتى كيردوا عليا الخبر. كنتصل معاهم وكيردوا عليا، ولكن مازال كل مره يعني كيقولوا لي ها هو المشكل ها هو المشكل، ولكن مازال ما تحل. كنتمنى ان شاء الله يتحل بسرعه، وكنشكركم مره اخرى على الاسئله ديالكم بزاف اللي سولوا عليا يعني فين غبرت. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم. درت واحد الدوره صغيره في اكسيو باش نتعرف على الجديد، وقلت علاش لا ما نشاركوش مع الاخوات ديالي، ومن تما باش نطلع عليكم نقول لكم ها السبب باش غبت عليكم. كنتمنى ان شاء الله لكم فرجه ممتعه. كما كنعرفوا فاكسيو ديما كيفاجئنا بالجديد ديالو، والجديد ديالو ديما كيكون احسن فاحسن. فدخلوا هاد بلاطويات صراحه زوينين بزاف، هكا يعني كديكور، يمكن لكم تحطوا فيهم يعني الشموع، ولا يمكن لكم ديروا فيهم يعني الحلوى او المملحات او الفطائر. كل شيء يمكن لكم يعني ديروا فيهم يعني اي حاجه جاتكم يعني في البال ديالكم. يمكن لكم تخليهم غير هكاك، وفيهم يعني هذاك اللون الذهبي، وفيهم حتى في النقره كما شفتوا معايا في بدايه ديال الفيديو. فصراحه رائعين زوينين بزاف بزاف. الثمن ديالهم مناسب، 3 اورو 99، يعني 4 اورو. وحتى يعني الخدمه ديالهم متقونه. ودخلوا حتى هادو يعني كانوا مش حال هادي ديجا، ولكن هادو الشكل ديالهم واحد الشكل اخر. كيديروا اورو 49. حتى هادو فيهم يعني اللون الفضي، وفيهم النقره. وهاد الشموع حتى هادو دخلوهم جداد، فيهم الحجم الصغير وفيهم الحجم الكبير. هذا الحجم الصغير ديالهم كيدير 2 اورو 99، اما هذا الحجم الكبير فيهم حتى اللون الابيض، كيدير هذا 6 اورو 95، وهذا 2 اورو 99. وخرجوا هاد الساعات ديال الخشب من الداخل، كدير 5 اورو 95. وهادو يعني ديكورات 3 اورو 99. وحتى هادي يعني ساعة فيها اللون الذهبي والنقرة، كدير 3 اورو 95. ودخلوا هاد المرايات، كانوا دخلوا فيهم 3 يعني صغار، ودابا رجعوا دخلوا فيهم هادو الكبار. هذه كبيرة، كدير 4 اورو 98. زوينة يعني الشكل ديالها هكا في المنظر، يمكن لكم تزينوا هكا في الدخلة ديال الباب. فيهم غير هاد اللون الفضي او الذهبي. وهاد الشموع كيكونوا هكا يعني فيهم اللون الذهبي والفضي. ودخلوا حتى هادو جداد كيديروا 83 سنت، وهادو الكبار كيديروا 3 اورو. وبالنسبه للشموعات ايضا فدخلوا هذا الحجم الكبير 4 اورو 99، وفيهم بزاف الاشكال والالوان. ودخلوا هاد الطباصل هادو ديال البلاستيك كيديروا اورو 49. وهادو هادشي كيوجدوه يعني الحفلات ديالهم ديال راس السنه، وكيوجدوا كاع هادشي. دخلوا هادو كيديروا 4 اورو 95 ديال المملحات والفطائر. حتى هادو اورو 49. وهاد المعالق 9 اورو 95 سنت. وهاد الشي ديال
هكا ديال الطابلات فيهم الالوان، حتى هادو فيهم الذهبي الاسود. هادو كبار كيديروا 9.95، فيهم 140 في 240 سنتيمتر. هادو 2.99 الصغار. وهادو هكا المنظمات هكا ديال الثلاجه ولا ديال البلاكارات، حتى هادو دخلوهم جداد، فيهم الالوان الكري والاسود والابيض. الثمن ديالهم كيدير 2.49. عندهم هكا بحال يعني تهزيهم هكا من اليدين. هادو كيصلحوا بزاف للثلاجات، ديروا فيهم هكا الخضره. ومنهم هاد ليطاجير رائعه زوينه بزاف بزاف، فيها 3 ديال الطبقات، يمكن لكم تقدموا فيها الحلوى، تقدموا فيها المملحات، الفطائر. الشكل ديالها رائع بزاف، كيجي زوين، حتى في التقديم ديالها كيجي راقي. فيهم هاد اللون الذهبي، وفيهم حتى النقره، ولكن ما لقيتش هذيك النهار اللون النقره ديالهم، زوينين بزاف بزاف. وايضا دخلوا هاد الصواني، هذا الحجم ديالهم كبير بزاف. هادو ما تقالينش، خفاف، وفيهم هذيك النقش، كبار الحجم ديالهم بزاف بزاف. والثمن ديالهم 9.95€، فيهم 47 سنتيمتر. وايضا دخلوا هاد القراعيد ديال الزاج، هادي كتهز لتر كدير €99. يمكن لكم ديروا فيهم بزاف د الحاجات، الحامض المصير. وفيهم هادو الكبار، هادو كيديروا €2 وقيله و33. وهو هادو حتى يمكن لكم ديروا فيهم الدقيق، السميده، اي حاجه. ودخلوا ايضا هادو ديال ميني كيك الحجم الصغير، فيهم 4 بياس، 10 سنتيمتر، كيديروا €99. كل مره كيدخلوهم. بالنسبه للمشتريات اللي خديت من اكسيو، فخديت هاد ليطاجير اللي صراحه عجبتني بزاف بزاف. كانوا فيها 2 ديال الالوان، ولكن انا لقيت غير هاد اللون الذهبي بسرعه، يعني خداوهم الناس، ولقيت ما للاسف لقيت غير 2 وخديتهم 2. وحده خديتها ليا، وحده خديتها هديه معاها هادو. يعني باش كنصوبوها، باش كتجي يعني طبقات، فيها 3 ديال الطبقات. صراحه ملي كنصوبها كتجي زوينه بزاف بزاف هكا في المنظر، كما قلت لكم الحلوى، الفطائر، المملحات. هي يعني كي كتجي منين كنصوبوها، الشكل ديالها رائع وراقي. وخديت هاد المنظمات، بغيت نديرهم يعني في بلاكارات. كنت خديت منهم 4، زدت منهم، عاد خصني مازال نزيد. هكا نديرو فيهم يعني في بلاكارات، ديروا فيهم هذاك الشيء، كلشي اللي عندكم يعني تصاوبوا ما في بلاكارطو غير كتجبدوا، يعني عارفين شنو فيهم. وخديت هاد الكوكيز لولدي كتعجبو بزاف ديال القرفه. وهاد الشكلاط المفضله عندي، الشكلاط اللي يعني كتعجبني بزاف، فيها غير الكاكاو والحجم كبير. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا دائما بصحه جيده. انتظروني في فيديو اخر ان شاء الله. انا ما غبرتش عليكم، غير ظروف اللي قلت لكم، يعني المشكل اللي عندي في القناه. كنتمنى ان شاء الله يحل بسرعه. احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.